هذه اجواء تاع نتائج ال BEM. فرحه كبيرة، فرحه كبيرة، الكل يتسارع لرؤية نتائج ولادهم. انظروا الفرحة. الله يبارك ما شاء الله. هذه بنتك الحاجة، بنتك، بنت ولادي. الله يبارك ما شاء الله. كيفاه جبتيه بنتي؟ مبروك عليك اولا. كيفاش جبتيه؟ شحال؟ 10. الله يبارك ما شاء الله، مليح. وانتم البنات؟ انا الباك. الباك ان شاء الله. سكتي ديك الخلعة. ان شاء الله، ان شاء الله تديوه ان شاء الله. هذا وقيلة علقوا لكم نسبه النجاح، ما قالكمش نسبه النجاح شحال؟ ما علينا، ما نبقاش هنايا. معليش. ما شفت الشيخه من داخل، ما تحطيني. شوفوا الفرحة عريمة، فرحة عريمة، التلاميذ، الأولياء. يا بنات جبتوه؟ بصحة ولا هنا؟ شحال جبتوه؟ 10.40. معليش، الله يبارك. وانتي بنتي؟ لا لا، انا بنت عمي جبت. الله يبارك ما شاء الله. فرحة جنونية، الله يبارك. الله يبارك. بنتي كل شيء مبروك، كل شيء مبروك بنتي. هذه دموع، دموع الفرح يقولوا لها، دموع الفرح هكذا. الله يبارك ما شاء الله. بدنا نشوفوا أجواء رائعة للفرحة. الله يبارك، الله يبارك، الله يدوم الفرح. ما شاء الله.